قايمين من النوم زهقانين من الطبيخ وزهقانين من المحشي، فعمالين بقى يقولوا احنا هناكل ايه، احنا هناكل ايه، غيرلنا شوية. يا اما نطلع نروح ناكل في مطعم. قلت لهم نروح ناكل في مطعم في الغلا اللي احنا فيه ده اقل واجب 1000 جنيه او 1500. فقلت لهم بس كده، روحي لاختي، قلت لها روحي الدرس، ماما قلت لها سيبيلي انا الموضوع وانا هعرف انا هعمل ايه. طلعت كده من التلاجة فرخة وزنها كيلو ونص او 2 الا، ما هي يعني مش كبيرة. تمام. واحنا عادة ما بنجيبش الفراخ البيضة كبيرة، بنجيبها دايما يا كيلو ونص يا 2 كيلو الا. تمام. قلت هعمل لهم رز بسمتي نفس اللي احنا بناكله في المطاعم، وفرخة كده مشوية حلوة، وسلطة بابا غنوج. كنت عايزة اعمل معاهم شوية سلطة، ابقى كملت العزومة بتاعت الحاتي، بس للأسف ما لقيتش عندي خيار فما عملتش السلطة. يلا بينا نشوف احنا هنعمل ايه. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تصلوا على الرسول وحطوا لي لايك واشتركوا في القناة لو لسه مش مشتركين، بحبكم في الله. جبت الكبة بتاعتي اللي انا ما اقدرش استغنى عنها، حطيت فيها بصلتين وقلت ايه، هنبشرهم. طبعا انا مش عايزه ابشر البصل، انا عايزه عصير البصل. تمام يا بنات، حطوا بقى لايك، حطوا بقى لايك للفيديو وكملوا الفيديو للاخر، واعتمدوا الوصفه دي لرمضان. رمضان يعني بيبقى عايز يا بنات النواشف، مش بيبقى عايز مثلا بامية بسلة، يعني قليل أوي لما بنعمل طبيخ بيبقى عايز حاجة ناشفة، جلاش، مكرونة بشاميل، رقاق، مشويات. فاعتمدوا الوصفة دي، وهنعمل شوية تركات وطريقة حلوة أوي أوي للفراخ المشوية. واعتبروا دي اول وصفة هعملها معاكم رمضان باذن الله، لو ربنا احيانا نعمل حاجات حلوة مع بعض. المهم يا بنات، كده كنت جبت المصفى وحطيت فيها البصل وحطيت عليها رشة ملح عشان تصفي المية بتاعتها كلها. هنعمل برضو ايه، جبنة طماطميتين حجمها متوسط. تمام. وحطيت عليهم شوية مية علشان برضو هصفيها، وعايزة عصير الطماطم. يبقى احنا كده معانا اول حاجة في وصفتنا للفراخ عصير بصلتين متوسطين، وعصير طماطم لطماطميتين برضو. تمام، فاهمين؟ قولوا فاهمين. المهم بوريكم بقى ان انا بصفيها، ان انا عايزه ميه بس مش عايزه التفل. عامه اي مشويات ما بتدخلش فيها التفل خالص. تمام يا بنات. كده كنت بنزل، كده صفيت بقى البصلايه يا بنات، نحطها في البوله، ونجيب برضو عصير الطماطم علشان نصفيه كويس اهو. بس انا حسيت ان المصفى يعني فيها لسه شويه طماطم، فقلت اعملهم بالمعلقه، عشان هي دي يعني التتبيله دي بتخلي الفراخ زي العسل. بصوا يا بنات، انا بصراحه يعني الافضل ان انت تعمليها قبلها بيوم. تمام. انا في اليوم ده عملتها حوالي الساعه 9 الصبح، واشتغلت فيها حوالي الساعه 8 بالليل، بس برضو خليتها اللي هي في التتبيله خدت وقتها. تمام. اول حاجه نحطها بعد عصير البصل وعصير الطماطم معلقتين مستردة، ده نص كيس صلصة ما يعادل كده معلقتين كبار. تمام. الوصفة بتاعتي لو انتي هتجربيها خديها زي ما هي، ما تستغنيش عن اي حاجة، لانها بجد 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 كل حاجة انا بحطها بتفرق جدا في الطعم. ده صويا صوص بيديها لون حلو قوي وطعم حلو قوي، بيخلي الفراخ كده جميلة جميلة جميلة. معلقة واحدة صويا صوص، معلقتين مستردة، هنحط علبة زبادي كاملة، عايزة تحطي زبادي بلدي او زبادي عادي مفيش اي مشكلة. تمام. تمام. هنحط ايه تاني، نقلبهم بالمضرب اليدوي كده. المستردة جميلة، الصويا صوص، علبة الزبادي، ما تستغنيش عن اي حاجة، ومعلقتين الصلصة. انا بقول لكم اهو، يعني بعد لكم كل شوية علشان ما تنسوش حاجة. هنجيب فصين توم هنحطها برضو في الفراخ. طبعا في الاخر عملت لها فحم، فحم، طفيتها في فحم. عايزه اقول لكم ريحتها وطعمها والسوا بتاعها يا بنات مفيش حلاوه كده. يعني انتي هتروحي تاكليها بره، انتي مش عارفه، على راي ماما تقولي الفراخ اللي بره دي انا مش عارفه هي كانت صحيه ولا ميته، هي كان وزنها قد ايه، فاتغسلت ازاي، لا. فبتاعه البيت دي حاجه مضمونه. بصوا نزلنا مع 3 معالق زيت وفصين توم في قلب التتبيله ورشه سكر عشان بتطري معانا الانسجه. طبعا الانسجه كده كده هتطرى معانا لان احنا حطينا لها زبادي، بس حطي برضو رشه سكر. البابريكا بتديها لون حلو قوي. طبعا ده شويه روزماري، واعرفي ان اي مشويات بتحب الروزماري، بتحب الحاجات اللي هي التوابل العطريه. تمام. دي شويه بهارات فراخ فيها بقى تسكيره، ما اقولكوش البهارات الفراخ دي رشه بسيطه من ال7 بهارات. التوابل في الفراخ بتفرق، يعني بتبقى عايزة توابل. ده كيس المشاوي هحط منه معلقتين كبار. كيس المشاوي ده برضو يا بنات حلو قوي قوي قوي، دلوقتي في اي تتبيلة ما بستغناش عنه.
تمام. يعني هتعملي كفته، تعملي فراخ، تعملي لحمه، حطي منه معلقتين. هقول لكم البهارات سريعا. نص ليمونه اهو، حطينا اول حاجه عصير بصل، عصير طماطم، معلقتين مستردة، معلقه صويا صوص، علبه زبادي، فصين توم، نص ليمونه، شويه من الروزماري، ملح، بهارات فراخ، وشويه من بهارات المشاوي معلقتين، وطبعا هنملحها. ونص الليمونه دي حلوه قوي، بتديها طعم وبتديها ريحه حلوة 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 يا بنات. لو اقول لكم من هنا لبكرة يعني، الفراخ دي والله العظيم مليون للمية طعم، طعم وريحة وسوا. بصوا انا مقطعاها شيش، تمام. مش انا اللي مقطعها، انا ماما يعني جايباها من بتاع الفراخ، قالت له قطعها لي شيش، اللي هي الحتت الصغنططه دي، بتكون طعمها حلو. او حطينا بقى نتوصى بالفلفل الاسود كده، نحط شويه حلوين، تمام، شويه حلوين. انسي اي طريقه لتتبيله الفراخ وجربي الطريقه دي، تمام. جربيها، ما تحكميش على حاجه غير لما تجربيها، طعم وريحه. نعمل بقى ايه؟ رز بسمتي. ما انا قلت لكم النهارده بقى انا عازماهم عند الحياتي. ده رز الوليمه يا بنات. انا كنت بستخدم ابو كاس، بس مؤخرا حبيت الوليمه. دي الحبايه الطويله، جوزي كان جايبها لي وهو جاي. هو كيس يعني متهيألي قرب يخلص، مفهوش كتير يعني. المهم بقى، حطوا اللايك اهو بفكركم. جبت الحله على النار عشان نعمل بقى طريقه جميله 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 للرز. معلقتين زيت، وننزل كمان بمعلقه زبده. ايه رايكم؟ كل حاجه كانت عندي في البيت، بس هي ما عدا الفرخه. ماما جابت يعني قولوا جابتها ب230 جنيه. والبتنجال كان عندي، حاجة البابا غنوج، الرز عندي. ما عملتش اي حاجة، كل الصويا صوص والمستردة والحاجات دي كلها كانت في التلاجة. بصوا بقى، حطيت ورق لورا، حطيت حبهان، فصين مستكة، عود قرفة، اللهم صل على النبي، وواحدة لومي. وهننزل بمكعبين مرقة ونشوح الحاجات دي الأول. البهارات نشوحها صحيحة. أهم حاجة مكعبين المرقة الخضار، لأن احنا هنعملها هنا ما عندناش شوربة، تمام. هنعمله بمية، تمام. بصوا والله والله والله، يعني أطعم رز ممكن تجربيه. انا هعمل معاكم وصفات تانية، مش عايزه احرق الفيديوهات، عشان لما بقول على حاجه ما بتتمش اقول لكم. يعني باذن الله ان شاء الله اعمل لكم حاجات حلوه وافكار جديده تعجبكم، في نفس الوقت يكون الاكل خفيف، تمام. ننزل بقى نظبط الملح بتاعنا. يبقى نزلنا اول حاجه بزيت وسمنه، واحده لومي، عود قرفه، حبهان، ورق لورا، مستكه، كاري وكركم وملح. بصي، ما ينفعش تحطي كركم بس، وما ينفعش تحطي كاري بس. الكاري والكركم مع بعض، تمام. كاري وكركم مع بعض. بتحطي قد ايه؟ انا بحط بايديا كده لان انا عارفه. يعني مثلا ربع معلقه من اللي هي بتاعه الشاي، وربع معلقه من ربع معلقه من دي من الكاري، وربع معلقه من الكركم، تمام. وتحطي رشه بسيطه بصل بودر. يا على السكر اللي في شويه الرز دول. والله العظيم انا عايزه اقول لكم على حاجه، بس يعني ايه، هي اختي دايما تقول لي كده. بعد ما خلصنا الاكل راحت قالت لي هو في جوه يا غزه رز تاني؟ رحت قلت لها لا ما فيش. راحت قالت لي روحي منك لله. والله العظيم قلت لها انت بتدعي عليا يا بت؟ يا بت ما تنسيش ان انا اختك الكبيره، سوري، الطويله، ايه هي اطول مني. والله العظيم بتقولي منك لله، اماني. شفتوا؟ فبقول لها ليه يا بنتي بتقولي كده؟ راحت قالت لي مش انا قلت لك كتري من الرز؟ عجبهم يا بنات، بسم الله ما شاء الله. انا كنت عامله بمقدار كده يعني نص كيلو الا، تمام. ما هو رز بسمتي والدنيا غاليه، هعمل لهم اكتر من كده؟ لا، قلت نص كيلو حلو، تمام. يعني كلنا كده قمنا نص بطن. قلت لهم كملوا بعيش، صح ولا مش صح؟ قولوا لي صح يا غزل، لازم نوفر. المهم بقى، هنعمل شويه سلطه بابا غنوج من الاخر، من الاخر. والجمال عدى الخيال. بصوا، جبت بصلايه، انتي بتشيلي بس القشره اللي بره، مش بتقشريها قوي. وعودين اللهم صل على النبي، ومعانا قرنين فلفل، والفلفل ده سبايسي. طبعا انت لو عندك اطفال ما تحطيش اللي هو الحراق ده، حطي البارد، تمام. وتعالوا بقى نفتح التوستر. هنحط الفلفل، ونحط البصلايه، وكمان نجيب فصين توم. انا قلت لكم هنعمل عزومه الحاتي كلها كامله كده. كان نفسي اعمل لهم السلطه والله العظيم، بس ما لقيتش خيار. بصوا بقى، الرز ما فيهوش غلطه، ولا عجن، ولا مثلا الميه قليله، ولا اي حاجه. مفلفل ميه، بصوا يا سيدي. شويه رز بس بصراحه كانوا قليلين، انا قللت قوي يعني. بس انا مش عايزه الحاجه اللي هي تترمي، خساره، الرز غالي. المهم يا بنات، نجيب بقى البتنجان نشويه،
بصوا الحاجه الوحيده اللي ما بحبهاش تدخل الفرن البتنجال ده، هو يتشوي على النار من فوق، يتشوي على النار من فوق. طلعت كده بتنجالتين حلوين ودخلت التوستر زي ما انتوا شفتوا. بصوا كده كان الفلفل خلاص. اقلب البصلايه. انا مش عارفه في الوقت ده هطلعها ولا لسه شويه، هشوف معاكم. لا كده اهو كانت شوى. وتخلي بالك من الثوم كان طري، ما تخلوش يسود ان هو يتحرق عشان هيدي طعم وحش في الاكل. لا، اول ما تلاقيه طري كده وخد من طعم الشوي خلاص طلعيه. البصلايه اللي كان لسه. بصوا كده البتنجاله خلاص اتعملت، وشايفين الرز وجماله. عايزه اقول لكم ان انا اكلت لي يجي 5 6 معالق كده. انا رايحه اخد معلقه راجعه اخد معلقه، كنت جعانه جدا واتاخرت على الاكل. بصوا هنعمل ايه بقى، حركه حلوه قوي. اول ما البتنجال كده طلعيه من على النار، تروحي جايبه طبق ومغطيه بطبق، علشان لما تيجي تقشريه يكون سهل عليكي. دي اول حاجه. وتاني حاجه، عارفين الحاجات السمراء اللي هي بتبقى في البتنجال ده، لما تطلعيه يطلع معاكي بسهوله وما تلاقوش لزق، البتنجال يفضل ابيض. تمام؟ لو انتوا فاهميني بقى، انا مش عارفه افهمكم قوي يعني، قولوا تمام. يلا نجيب بقى الصينيه اللي هي بتاعه التوستر دي، نفرش فيها ورق ألمونيوم ونشوف هنعمل ايه. كده بقى كان عدى ساعات كتيره كتيره قوي على الفراخ في التلاجة. المهم يا بنات، نحط شويه ميه مغليه كده، علشان البخار والميه اللي في الصينيه دي هي اللي هتسوي لنا الفرخه. تمام تمام. هنجيب بقى الفراخ. صلوا على النبي، صلوا على النبي يا بنات، وحطوا لي لايك واشتركوا في القناه. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه يا بنات. بصوا يلا نحط بقى الفرخه كده. شوفوا مقطعاها شيش، احلى حاجه الفراخ الشيش دي يا بنات. نحط الكميه كلها كده على الشبكه. طبعا انت الفراخ وعايزه اقول لكم دايبه دايبه دوب. وعلبه الزبادي بقى يا بنات، انتوا عارفين بتطر الانسجه، وحطينا لها كمان نص ليمونه. التتبيله بصوا طعمها جميل قوي، ريحتها حلوه قوي قوي قوي. المستردة مع الصويا صوص، علبه الزبادي، علبتين معلقتين الصلصه، لا خطيره. بصوا يا بنات، الاخر بقى خالص بننزل بالتتبيله كده على الوش، وبتنزل كمان في الصينيه. بتبدا بقى لما طبعا بتولعي الفرن قبلها بربع ساعه. الحاجات اللي هي في الصينيه من تحت الميه، باقي التتبيله هي اللي بتسوي الفرخه وبتراقبيها. لو لقيتيها نشفت من تحت الميه بتزوديها برضو شويه ميه سخنه، وفي الاخر خالص بتفتحي عليها الشوايه. تمام تمام. كده بقى قشرت البتنجان. بصوا بيتعمل بقى بسهوله، وفي نفس الوقت هو كان برد شويه. تمام. انا بصراحه ما اقدرش يعني، انا صورت كام مره معاكم ريفيو بره في مطعم كنت بنتغدى وكده. انا ما اقدرش لما اجيب مشويات بحب جنبها سلطه البابا غنوج قوي، والسلطه الخضراء. كنت كمان هطلع خيار مخلل لقيته خلص، ما لقيتش خيار يعني، ما كانش ليا نصيب النهارده. المهم يا بنات، جبت الكبه، نزلت قولوا 4 معالق خل، وعليهم معلقتين زيت. تمام تمام. هننزل بشويه كمون، دي كزبره وبابريكا. بابريكا بتديها لون حلو قوي، ورشه شطه ورشه كزبره. يبقى حطينا كمون وكزبره ورشه شطه ورشه بابريكا، وطبعا اكيد الملح. هنحط بقى ايه، نص ليمونه. يبقى نزلنا بزيت، نزلنا بخل، ليمون، توابل، ملح، كمون، كزبره، شطه، بابريكا. تمام. نضرب بس المكونات دي كلها. خلاص كده انا رحت فين؟ كده بقى نجيب بقى البصلايه اللي احنا شويناها، نشيل بس القشره دي، لان انا قلت لكم في الاول ما تشيلوش القشره اللي هي الخشنه دي، عشان بتحمي يعني البصلايه يا بنات. تمام. فلما بتتشوي بقى بنشيلها. يلا نشوفوا. نحط قرنين الفلفل اللي احنا شويناهم مع فصين الثوم. عايزه اقول لكم انتوا ما تشبعوش اكل من الطبق ده. جميل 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 يا بنات، جميل. مفهوش اي اختلاف، مفهوش اي حاجه، مفهوش افتكاسات، هو نفس الطعم اللي انتي بتاكليه بره في المطعم. احنا لازم بقى ايه الايام دي نجود، لازم نعمل حاجات جديده، لازم نعمل بدايل. خلاص الدنيا بقت غاليه ورايحه بينا على ده في داهيه. ف نفكر ونشغل دماغنا شويه ونعمل كل حاجه في البيت، ما نستسهلش ونقول هنطلب من بره. انا عن نفسي كنت بعمل كده الاول، لما بس كانت الدنيا رخيصه يعني كنت اطلب الفراخ من بره، الوجبه اجيبها كامله كلها من بره. طب على دلوقتي على ايه بقى؟ طب ما احنا نعملها مع بعض، ونعملها بطريقه حلوه، ونعملها احسن من اللي بناكلها بره، وانضف من اللي بناكلها بره. نزلت كده بالبتنجان يا بنات، وبعد كده حسيت ان هي عايزه شويه زيت، وننزل بقى بمعلقتين طحينه كبار. الطحينه بقى بتفتح معانا اللون،
وهتشوفوا نفس السمك بتاع بره ونفس الطعم يا ربي. اكيد على فكرة يعني في ناس كتيرة قوي بتعملها بالطريقة دي، الطريقة دي مش جديدة ولا حاجة. اهو اه، على بقي على طول، خدت معلقة على بقي على طول. المهم جبت معلقة كده تانية نظيفة، ونعمل بقى شكل كده. الحفرة دي هحط فيها دلوقتي رشة زيت، نحط فيها رشة بابريكا على رشة شطة ورشة كمون بسيطة. تمام. بصراحة ما عملت سلطة الطحينة، قلت ما هي فيها طحينة وبتاع، انا كنت عايزة سلطة خضرا زي ما قلت لكم. اهو طلعت عيش شامي كمان من بدري عشان احطه في التوستر اول ما اقدم الاكل. تعالوا نشوف الفراخ بقى. شايفين الفراخ في الفرن كانت لسه، المية دي بقى اللي هي تحت دي كل ما تنشف معانا بنزودها بشوية مية سخنة. بصوا كده كان بدأت تاخد لون، بدأت افتح بقى عليها الشواية وكانت استوت. تمام يا بنات، تمام. يلا نشوف بقى الاكل نقدمه، يلا بينا. اهو الرز ده اهو، ادي سلطة بابا غنوج، حطيت ليمون مخلل، والفراخ حاطه لها فحم. اول ما بطلعها بحطها على ورق ألموني وبحط عليها رشة زيت يا بنات وغطيتها. بصوا يا بنات، حكاية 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 حكاية، مش قادرة اقول لكم الاكل عجبني النهاردة قد ايه. مش قادرة اقول لكم الاكل كان مستوي ازاي، كان ريحته حلوة طعمه حلو، الرز جميل. انا كل مدى والله بكتشف نفسي والله يا جماعة، والله العظيم الواحد مش عارف يقول لي ايه. تنسوش بقى كل شوية بزن عليكم اهو الاشتراك في القناة يا بنات، ولايك وكومنت حلو منكم، ربنا يخليكم ليا يا رب. الفراولة حطيت بقى طبق فراولة وطبق موز وخلاص يا بنات. ده كان فيديو النهاردة، واشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامة.